الاعزاء ان شاء الله اليوم غادي نديرو البارتي الثانيه ديال الكورس سويف ديال ترانسفورماسيون شيميك البيلون ديال الماتيير اللي خاصنا قلنا نطابلو دافونسمون. ولكن قبل ما نديرو الطابلو دافونسمون نديرو رابيد ليكواسيون دو لا رياكسيون و لي ريلاسيون دو لا كونتيتي دو الماتيير. اذا نبداو ليكواسيون ديال لا رياكسيون. ليكواسيون دو لا رياكسيون سيكري سو لا فورم AA B B C C D D. A majuscule ou B majuscule. A et B. S'appellage les réactifs. متفاعلات. Réactif. C et D. هما ياش les produits. النواتج A B C دي مينسكل كيتسموا ياش معاملات التناسب. الوغ باش ندير انا هاد ترانسفورماسيون شيميك خصني نغياجي نفاعل واحد لا كونتيتي ديال الماتير ديال لا رياكتيف A. يعني خص يكون عندي واحد لا كونتيتي ديال هاد A، خص يكون عندي واحد لا كونتيتي ديال الماتير ديالو N ديال A مع واحد لا كونتيتي ديال الماتير ديال B ديال هاد B. هادي ليطا كتسمى ليطا انيسيال. الوغ باش ندير انا ترانسفورماسيون شيميك خصني نغياجي واحد لا كونتيتي ديال الماتير ديال هاد الرياكتيف A مع هاد لا كونتيتي ديال الماتير ديال الرياكتيف B. هاد ليطا كتسمى ليطا انيسيال، يعني افون ما ندير هاد الرياكسيون شيميك. يعني ان شحال كتكون عندنا لا كونتيتي ديال الماتير ديال البرودوي. هاد البرودوي في هاد ليطا كتكون ياش زيرو، كيكون عندهم لا كونتيتي ديال الماتير ديالهم نول زيرو، يعني افون لا رياكسيون شيميك. صافي. اذا دابا تعرفنا على ياش على ترانسفورماسيون شيميك. الترانسفورماسيون شيميك باش ندير هاد الترانسفورماسيون شيميك خصني نغياجي واحد لا كونتيتي ديال الماتير ديال الرياكتيف A مع هاد الرياكتيف B. هاد لا كونتيتي ديال الماتير هاد ليطا كتسمى ليطا انيسيال. ملي كنقول انا ليطا انيسيال يعني كنقصد بها افون لا رياكسيون شيميك، يعني شنو كيكون عندنا غير لا كونتيتي ديال الماتير ديال الرياكتيف، ولي برودوي شحال كيكون عندهم لا كونتيتي ديال الماتير ديالهم شحال كتكون نول. صافي. دابا غنتعرفوا على لي كونتيتي ديال الغولاسيون ديال لا كونتيتي ديال الماتير. دابا اجي معايا، قلنا ان باش ندير هاد باش ندير هاد الترانسفورماسيون شيميك خص يكون عندنا لا كونتيتي ديال الماتير ديال الرياكتيف A ولا كونتيتي ديال الماتير ديال الرياكتيف A B. باش تكون الا ما كانش عطيني هاد لا كونتيتي ديال الماتير A ما كانش عطينا، ولكن عطيني ليطا ديالو سوا ليكيد ولا سوليد، مثلا هاد A ليكيد ولا سوليد، وبغيت نلقى انا لا كونتيتي ديال الماتير ديالي، شكون اللي غادي يتحكم ليا؟ غيتحكم ليا هما لي دوني. الا كنت عاطيك النومبر داتوم غادي نخدم بهاد العلاقه، كنقول ان لا كونتيتي ديال الماتير هي رابور النومبر داتوم على كونستون دافوكادو. الا كنت عاطيك لا ماس كنخدم دوزيام ريلاسيون هي لا ماس على لا ماس مولير. الا كنت عاطيك ياس لا ماس فوليميك كندير غو فوا في على لا ماس مولير. الا كان عاطيك لا دونسيتي كنخدم لو كاتريام ريلاسيون، يعني ان هاد لا كونتيتي ديال الماتير ديال هاد الرياكتيف A الا كان ليطا ديالو سوليد ولا ليكيد غادي نخدمو بهادي. هاد بي مثلا جيت انا هاد الرياكتيف B كان ليطا ديالو مثلا غاز بي، مثلا ليطا مثلا ديالو غاز، هي بي ليطا ديالو غاز، وبغيت انا نلقى لا كونتيتي ديال الماتير ديال بي ما عطياش، ولكن غادي يعطيني في والفوليوم يلغي. كنت عاطيك الفوليوم كدير في على في ام. الا كنت عاطيك الغاز بارفي وعاطيك لا بريسيون الفوليوم كنخدم بالعلاقه ديال الغاز بارفي بي في لا ار تي. الا كان عندنا سوليسيون بغيت لا كونتيتي ديال الماتير نتاع مثلا بي عنده سوليسيون وبغيت نلقى انا لا كونتيتي ديال الماتير ديالو كندير هي سي فوا في. دونك هذا هما الغولاسيون ديال لا كونتيتي ديال الماتير، وهذه هي ليكواسيون ديال الرياكسيون. دابا غندوزو ياش الطابلو دافونسمون. ملي كنقول الطابلو دافونسمون، الطابلو هو جدول عباره عن جدول الخانه الاولى كنخصهاش ليكواسيون ديال رياكسيون. ملي كنقول ليكواسيون ديال رياكسيون كتكون انت كتلميذ عارف الصيغه ديالها كيفاش كتكون الفورمول ديالها. A K général plus B عطينا C plus D فواحد برودوي دي، ياك؟ دابا
ليطا انيسيال شنو قلت لكم؟ ليطا انيسيال في ليطا انيسيال شنو كيكون عندنا دابا باش ندير انا ترانسفورماسيون شيميك؟ شنو خص يكون في ليطا انيسيال؟ شنو خص يكون عندنا؟ يكون في ليطا انيسيال خص يكون عندنا ياش لا كونتيتي دو ماتير ديال الرياكتيف ا ولا كونتيتي دو ماتير ديال ب ديال الرياكتيف بي. يعني في هاد خص يكون عندي في ليطا انيسيال لا كونتيتي دو ماتير ديال ا، يعني لان غادي نغياجي واحد لا كونتيتي دو ماتير ديال ا هي ايطا انيسيال. كنجي هنايا الطابلو الاولى كنخليها كنخصها ليكواسيون دو رياكسيون، هاد البارتي هاد الخانه الثانيه كنخصهاش ليطا انيسيال. قلنا ليطا انيسيال كنستعملوا فيها لا كونتيتي دو ماتير ديال لي بروميير رياكتيف. شكون هو الرياكتيف ديالنا؟ ها هي لا كونتيتي دو ماتير انيسيال، كنزيد حداها كندير هنايا اي انيسيال، يعني لا كونتيتي دو ماتير انيسيال. عاوتاني شنو غندير في هاد الخانه؟ لا كونتيتي دو ماتير انيسيال ديال بي هي ان ديال بي هي ان اي ديال بي. قلنا لي برودوي، واش غادي يكون عندنا شي برودوي حنايا في هذه الحاله في ليطا انيسيال؟ واش ليطا ملي كنجي كنقول لك ليطا انيسيال يعني افون لا رياكسيون شيميك، قبل ما ندير رياكسيون شيميك، لان البرودوي ما كيكونوش. شحال غادي يكون هنايا؟ 0 ايطا اونكور. ملي كنقول ايطا اونكور خلال التفاعل، يعني درت التفاعل ملي كنديرو في هاد ليطا شنو كيوقع؟ لا كونتيتي ديال الماتير ديال الرياكتيف شنو كيوقع؟ كتنقص ليها، ولا كونتيتي ديال الماتير ديال البرودوي كتزاد اوغمونتي صافي. يعني ان هاد لا كونتيتي ديال الماتير ديال هاد الرياكتيف ها هو ان اي ديال هاد لا كونتيتي ديال الماتير اللي كانتنا ملي غادي ندير هاد ايطا اونكور يعني خلال التفاعل شنو غادي يوقع ليها؟ كتنقص. هي كتنقص بواحد لا فالور انكوني، بواحد القيمه انت ما عارفهاش. لانكوني باش غادي نرمز انكوني يعني اكس، واحد لانكوني اكس. وما ننساش نضربو في الكوفيسيون اللي حدا. شنو الكوفيسيون اللي حدا؟ هي واحد الكوفيسيون ياش هو شنو عاوتاني غادي يوقع ان هاد لا كونتيتي ديال الماتير ديال هاد الرياكتيف بي ان اي ديال بي. قلنا حتى هي لي برودوي لي رياكتيف كيوقع لا كونتيتي ديال الماتير ديالهم ديميني كتنقص. ها هي بي وندير موان باش كنقص بواحد لا فالور حنا ما عارفينهاش. هذيك لا فالور اللي كنقص منها شنو باش كنرمز لها مثلا انكوني، كتكون داك لا فالور اللي غادي نقص منها انكوني اكس وكنضربها الكوفيسيون اللي حدا. شنو الكوفيسيون اللي حدا؟ هي بي. دابا شنو غادي يجي هنايا؟ ايطا فينال. ملي كنقول هنايا لي برودوي شنو غادي يوقع دابا؟ لا كونتيتي ديال الماتير ديالهم غتزاد، غاد اوغمونتي بواحد لا فالور انكوني. هذيك لانكوني باش كنرمزيه باكس وباش غنضربو في واحد الكوفيسيون. شنو هو الكوفيسيون اللي حدا؟ سي. ها هو التالي. اش غادي يوقع لهاد البرودوي دي؟ غادي يتزاد باش غادي ندير واحد لا فالور انكوني اكس وغنضربو في واحد الكوفيسيون دي. هاي صافي. ليطا فينال. ملي كنجي كنقول لك ليطا فينال يعني ليطا ملي كيتسالى ليا انا ترانسفورماسيون شيميك، يعني شنو كيبقى ليا؟ هاد لا فالور هاد لا كونتيتي ديال الماتير كتنقص بواحد لا فالور ماكسيمال. كندوي ندير هنا موان هاد كندير كنخلي هاد اكس. ها هي اكس وكنزيد حداها ماكس، يعني هي لا فالور ماكسيمال اللي غادي نقص منها صافي. عاوتاني اش غندير هنايا؟ ان اي هي ان اي ديال بي هي ان اي ديال بي موان بي فواياش اكس ماكس. يعني فين ما نشوف اكس كنعوضها باكس ماكس. هذا هو الاختلاف. شنو نكتب هنايا؟ سي اكس ماكس دي اكس ماكس. دابا لاحظ معايا هاد اكس شنو كتمثل ليا؟ هاد اكس شنو كتمثل هي داك لا فالور اللي كتنقص من داك، هي داك لا فالور اللي كتنقص من داك الرياكتيف خلال داك التفاعل ياك في هاد الترانسفورماسيون شيميك. اجي معايا في ليطا انيسيال واش غادي نقص؟ واش كتنقص شي حاجه؟ ما كنقص. هاد لا فالور اللي كتنقص في هاد لا فالور ديال هاد لا كونتيتي ديال الماتير اللي كتنقص دابا في هاد الشيمي كنسميها لافونسمون. دونك لافونسمون ملي كنجي كنقول لك انا لافونسمون شكون نقصد بها؟ هي داك لا كونتيتي ديال الماتير اللي كتنقص من داك الرياكتيف في داك الترانسفورماسيون شيميك. يعني اجي معايا في ليطا انيسيال واش نقصت ليا شي لا كونتيتي ديال الماتير؟ ما نقصت. يعني شحال هو لافونسمون ديالنا؟ 0. في ليطا اونكور شحال نقصت؟ بواحد لا فالور اكس. ها هي اكس. ايطا فينال بشحال نقصت ليا؟ بواحد لا فالور اكس ماكس. ها حنا هاد اكس ماكس كتسمى لا فالور ماكسيمال. هنا كنجي قال لي استاذ واحد التلميذ استاذ شنو هو الفائده ديال هاد الطابلو دافونسمون؟ قلت له مزيان ولدي. قلت له ولدي باش نديرو انا ترانسفورماسيون شنو خص يكون عندي؟ قال لي استاذ خص يكون عندنا غير لا كونتيتي ديال الماتير انيسيال ديال الرياكتيف. قلت له مزيان. قلت له ملي غادي ندير ديك الترانسفورماسيون شنو غادي يوقع ليه؟ قال لي استاذ غادي يوصلنا واحد ليطا فين غيتسالى.
قلت له مزيان. قلت له ملي غادي يتسالى ملي غادي يوصل لذاك ليطا فينال، قلت له واش انت عارف شحال هي لا كونتيتي ديال الماتير ديال رياكتيف ا اللي بقات؟ قال لي ما عارفاش. قلت له واش انت عارف شحال هي لا كونتيتي ديال الماتير ديال بي اللي بقات؟ قال لي ما عارف. قلت له واش انت عارف شحال ولات هاد السي هاد لي برودوي شحال ولات لا كونتيتي ديال الماتير ديال السي؟ قال لي ما عارف. قلت له ودي قال لي، قلت له هاد الشيء ولدي علاش كنديرو هاد الطابلو دافونسمون؟ الطابلو دافونسمون كنديروه باش كيحدد ليا لا كونتيتي ديال الماتير فين هاد لي برودوي والرياكتيف، ياك متفق معايا؟ يلا اجي معايا دابا من خلال انت الطابلو دافونسمون. الا قلت لك عطيني ليكسبرسيون د لا كونتيتي ديال ماتير فينال ديال الرياكتيف ا ان فينال ديال ا، ديما كتجي كتجبدها من خلال الطابلو دافونسمون، كتجي ايكال كدير ان فينال ديال ا، كترجع عند الطابلو دافونسمون. هذا هو الطابلو دافونسمون. دابا هاد لا فالور شنو كتمثل لي انا؟ لا كونتيتي ديال الماتير انيسي ديال الرياكتيف ا. هذه شنو كتمثل لي؟ لا كونتيتي ديال الماتير اونكور ديال هاد الرياكتيف ا. هذه شنو كتمثل لي؟ هي لا كونتيتي ديال الماتير انيسيال ديال هاد الرياكتيف ا. يعني شنو كتساوي؟ هي لا كونتيتي ديال الماتير انيسيال موان ا اكس ماكس. وكذلك شحال هي ليكسبرسيون د لا كونتيتي ديال الماتير ان فينال ديال بي؟ شحال هو لا فالور ديال لا كونتيتي ديال الماتير فينال ديال بي من خلال الطابلو دافونسمون؟ كتجي عند الطابلو دافونسمون هي ان اي ديال بي، هي ان هي لا كونتيتي ديال الماتير انيسيال ديال بي موان بي اكس ماكس. هذه كتسمى لا كونتيتي ديال الماتير فينال. شحال هي لا كونتيتي فينال برودوي سي؟ كترجع عند الطابلو دافونسمون هي ان فينال ديال سي. ها شحال كانت عنده لا كونتيتي ديال الماتير ديالو انيسيال؟ زيرو. وفينال شحال ولات؟ سي. ها هي سي فواياش الكوفيسيون، واحد المعامل سي، واحد الكوفيسيون سي فواحد داك لا فالور ديال اكس ماكس. ها دي شحال عندنا لا كونتيتي ديال الماتير ديالو ان فينال ديال دي هي الكوفيسيون دي فيهاش فواحد لا فالور ديال بان ديال اكس ماكس. ها صافي متفقين معايا؟ دابا هاد اكس ماكس قلنا شنو كيتسمى؟ هاد اكس ماكس كيتسمى لافونسمون ماكسيمال. دابا في البارتي كيجي كيقول لك ديتيرميني هاد لافونسمون ماكسيمال. كيفاش غندير؟ يقول لك حدد لي هاد لافونسمون ماكسيمال. هاد لافونسمون ماكسيمال هاد اكس ماكس كيقول لك حدد لي لافونسمون ماكسيمال. كيفاش غادي نجي تندير لافونسمون؟ لاحظوا معايا دابا انا مني درت هاد الرياكسيون شيميك ما بين هاد الرياكتيف ا وهاد الرياكتيف بي غادي يوصل لواحد ليطا فينال. ملي غادي نوصل ليطا فينال اما هاد لا كونتيتي ديال الماتير ديال الرياكتيف ا غتكون زيرو يعني غتساوي زيرو، ولا هاد لا كونتيتي ديال بي وحده منهم غتساوي زيرو، ولا بجوجهم غيساوي زيرو. صافي متفقين؟ دابا حنا ما عارفينش شكون هو هاد الرياكتيف اللي لا كونتيتي ديال الماتير ديالو فينال غتساوي زيرو. انت ما عارفش كتلميذ شنو ملي درتي هاد الرياكسيون شيميك، هاد الترانسفورماسيون شيميك ما بين ا و بي، ما بين لا كونتيتي ديال الماتير ديال ا وما بين لا كونتيتي ديال الماتير ديال الرياكتيف ا وما بين لا كونتيتي ديال الماتير ديال الرياكتيف بي، انت ما عارفش شكون هو لا كونتيتي ديال الماتير ديال داك الرياكتيف اللي غتكون زيرو. اذا ما عارف شنو غدير انت كتلميذ؟ شنو غدير؟ اش غدير هنا؟ تقول لي غادي نفترض بان مثلا ا هو لا كونتيتي ديال الماتير ديالو فينا اللي غتساوي زيرو، ولا غادي نفترض بان بي لا كونتيتي ديال الماتير ديالو فينا غتساوي زيرو. هذاك اللي لا كونتيتي ديال الماتير ديالو فينا كتساوي زيرو عطيني سميناها في الفيزيك واحد السميه اخرى سميناه الرياكتيف ليميتون. اذا ملي غادي نجي انا كنقول لك بان ا هو الرياكتيف ليميتون، انت كتلميذ فاش خصك تفكر؟ خصك تفكر بان لا كونتيتي ديال الماتير ديالو فينا فشحال كتساوي زيرو. وإلا افترضت بي هو الرياكتيف ليميتون، شنو كتفهم؟ كتقول كتفهم انت مع عقلك بان لا كونتيتي ديال الماتير ديالو فينا كتساوي زيرو. دابا انا باش نلقى هاد اكس مارك شنو غادي ندير؟ اولدي يلاه جاوبني الله يجازيك بالخير. يلاه شنو غادي ندير؟ غتقول لي استاذ غادي نفترض باش نلقى هاد لافونسمون ماكسيمال غادي نفترض سواء هو الرياكتيف ليميتون ولا بي هو الرياكتيف ليميتون. مزيان. اذا ها هو لافونسمون ماكسيمال الرياكتيف ليميتون. اذا شنو غادي ندير؟ اون سوبوز رياكتيف ليميتون. شنو كتعني ا هو الرياكتيف ليميتون؟ كتعني بان لا كونتيتي ديال الماتير فينال ديال ا كتساوي زيرو. ها شحال هي لا كونتيتي ديال الماتير ديالو فينال؟ هي ان اي ديال ا موان ا اكس شحال كتساوي؟ شحال نعطيها؟ زيرو. ها هي غنجي من خلال الطابلو دافونسمون ا شحال هي لا كونتيتي ديال الماتير ديالها فينال؟ ان اي ديال ا موان ا اكس ماكس. ها هي ان
اي ديال ا موان ا اكس ماكس. شحال غادي تقول الغيرتيف ليميتو؟ شنو كتعني؟ بان لا كونتيتي دو ماتير فينال ديال ا كتساوي زيرو. وشكون دابا ولات لي عندي علاش كلياش ليكواسيون؟ شكون هي لا كونتيتي دو ماتير؟ كتكون ديجا كوني، الكوفيسيون ديجا مجهول. اش كنبقى المجهول؟ هو اكس ماكس. مزيان، نحل ليكواسيون. هادشي علاش ليكواسيون اللي كان مواد اش كيولي ليه بليس. اذا اش كيبقى لي هنايا ان اي ها هي ديال ا ايكال ا اكس ماكس لافونسمون ماكسيمال. صافي. انا علاش كنقلب بهاد الحاله على اكس ماكس؟ ها هو اش كتقول لي هنا هي ان اي ديال ا ديفيزي على الكوفيسيون ا. هادي اكس ماكس سميها اكس ماكس فرضا منا ها كنفترض. حسبتها ولقيت هادي واحد لا فالور مثلا هنا غادي تقول لي شنو هو لونيتي ديال هاد اكس ماكس؟ غادي نقول لك رجع ولدي هاد ان اي شنو لونيتي ديالها؟ تقول لي استاذ المول. مزيان. الكوفيسيون واش عنده شي لونيتي؟ كتكون 100 يونيتي. اش كتبقى ليا؟ واحد مول. يعني ان فرضا منا حسبت هذه كتكون معروفه وهذه معروفه ولقيتها واحد مول. صافي. في الثانيه هذه خرجت لنا واحد مول ياك اكس ماكس دابا اكس ماكس ديال هاد في الثاني شنو غادي نفترض؟ غنفترض مثلا بي، غنفترض ياس بي هو اللي غيكتب لي ميطون. شنو كتعني بي هو اللي غيكتب لي ميطون؟ كتعني بان لا كونتيتي دو ماتير فينال ديال بي ايكال زيرو. شحال هي لا كونتيتي دو ماتير فينال ديال بي من خلال الطابلو دو مونسما؟ هي ان اي ديال بي موان بي اكس ماكس شحال كتساوي زيرو. كنجبدها من الطابلو دو مونسما. هي ان اي هي لا كونتيتي دو ماتير انيسيال ديال بي موان بي اكس ماكس شحال كتساوي هنايا؟ زيرو. صافي. دابا ان اي ديال بي كتكون معروفه، الكوفيسيون ما عرفتش شكون بقى المجهول اكس ماكس. ندي هادي نحل ليكواسيون. اش كتبقى لنا هنايا؟ غتبقى لي هنايا ان اي هاهي ديال بي ايكال بي اكس ماكس. علاش كنقلب انايا على اكس ماكس؟ الا كان هنايا دابا اش كيولي لي قسمه كيبقى لي هنايا هي ان اي ديال بي على الكوفيسيون بي كيكال هنايا اكس ماكس. نسمي هادي مثلا نعطيها واحد السيمبول اكس ماكس مثلا 2. هاهي اكس ماكس 2. دابا باش نلقى مثلا حسبت انا هاد اكس ماكس 2 مثلا حسبتها ولقيتها مثلا هنا عندنا 2 مول. هادي اكس هاهي اكس لافونسمون كيتسمى لافونسمون ماكسيمال اكس ماكس 2 مثلا. دابا كيفاش غادي نلقى هاد اكس ماكس؟ انا كنقلب على اكس ماكس، اما غادي يكون هو اكس ماكس او لا اكس ماكس 2. كيفاش غادي ندير؟ غادي نكومباري اكس ماكس مع اكس ماكس 2. شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا بان اكس ماكس مالو انفيريور ياش اكس ماكس ياش 2. هيا اكس ماكس اللي كتقلب عليه ديما انت هو الصغير. اكس ماكس هو الصغير ما بين اكس ماكس و اكس ماكس 2. شكون هو الصغير فيهم؟ واش هنا اكس ماكس ولا اكس ماكس 2؟ هو اكس ماكس ولا اكس ماكس شحال هو لا فالور ديالها؟ لان اكس ماكس شحال كتعطيها؟ هي مول. هاي كتاخذوا دائما الصغير. شكون اللي عنده اكس ماكس ديالو كتساوي 1؟ واش ا ولا بي؟ يعني ان اذا اش غنكتب هنا اي اللي غيكتب لي ميطون. صافي. دونك هذا هو البارتي الثانيه ديال الكور اللي جات بكم. بقات غير البيلون ديال الماتير. الا بغينا البيلون ديال الماتير سهله، كنرجع للطابلو دافونسمون، كنرجع لهاد الطابلو دافونسمون فيما تشوف اكس ماكس كتعوضها بقيمتها. صافي. في ليكزيرسيس نديروها مزيان. الله يرضي عليكم تبعوا هادشي مزيان. اللي ما فهمتي حاجه يتواصل معايا في الواتساب ولا الفيسبوك.